الزلفلوان عسلامة نوان تذويلة نوان لي روسيت نيما عزيزان يذون في كابيل مرحبا يسون أرذاقيا غورين أخام ذا خام نوان وإن شاء الله تجور ذي الخطا نخد كم ذي رمضان الديبلاسيون سواتاس ولاش تفرع سواتاس ولاش دونك جي بونسي أساقيا أتخدمة قلب اللوز جيسبيغ كنت يعجب أما فاسون الحصون تتخمع كامل ذاك نزيك سخلطاني يفكيا نيثايا وقت ناتور ني والو تتخمع مزيك ثورا غنبدو قبل كسيوني داكلاس بسم الله سير سين الكيسان تشورن بيان السكر سير لتر كوامان دونك لو دوبل شكل كاس سين الكيسان ناغ لتر كوامان دونك كنزانت لتر يتساوي دونك هذا السكر نينو داخل فوالا كيطلع نتاكا كملت تقول تخدم نتاعها كي كانك بغانا تخدمن باش تسجع غير ازدك الكوني تمنت كيطلع نتاكا سانو ترمجو تشور امي يتقموش هذا وداروي كلش اتاوي غاتمس اتسجع اتفسك ثمنتني غادي يفسك السكرني اميرن اتنجد يسميض انا عدن بريباري قلب اللوز نتاع دونك هذي قشيشين هذي ملحانين اقليه قاعد رشي قلقن يقلب اللوز دونك نساع نسين الكيسان هذه اللي السميده كاع زوران هذا السميده هذه اللي ماشي الزوران وين نسين نخدم المقروب ذويني قلقن فيني بغانا تخدم فيني ساينا على زورانه كي شويه تخدم موين ساعه سين الكيسان شيطوح نسعى ميم بازكن غوذيا فيني بغان فيني ساينا رودي زعما تخدم الزيت ناغ السمن كون فو فولي دو فاصون سا شونج ريان اكو دير كاس السكر واكين دير قيم الحساب نكوت باسكو الحساب تيزوت ناغ هكا ذوا مان الزهر هذا الملح بيان سور السميره اور نيمينو ديريكت داخل وسالاديي باش رقمه هذا نوع ديريكت لو سكر افنجان السكر هذا نوع غير داخل اي جو ميلونج تو على فوا السيا غادميلونجي غكويث السكرني اكو دورني بيان غادميلونجي بيان كوم الفو اما تخلق بلي كيكشم كويث السكرني داخل كورن كيطلع نتاكا فوالا ما الا يقيم عندها يقيم زرد ما تنخم داخل تبلارين دي فوا السكر يساعة هكاكا دونك تتبعها باش تخلق بليك خمل اي باغ لا سويت داش راه خدمه السميره وذينيا هذه اللي ماشي ذا حمايان هذه اللي ذا سماض دونك ايفو ميو تد نسفسيون قبل ذي سميض باش وقتيلي ولا دونك مكي راه خما السيه السماريغ اكاكا ماشي السميره غير يونو مضيق قبل ذرويق السيه اما كان نتروشو تاع نروشو كسفلا فوالا باش تسخلق بليك شاك ثا حبويث تقول حقيس ليذام ناع الحقيس الزيت ناع البور ناع فاصون ça dépend de elle يستخدم العب دونك كي كنت دنا لا روسيت تاعي تراديسيونيل تاعي خدم نزيك لين وديك حمله نتيجه ترس باش تسوقي في لا بات ترس جو بريفير تخمر ديريكت باسكو ارغازي وخماتي ديال كان تبارطاجي غير يدور يحمل مليح قلب اللوز رمضان زعما كي طلايمت ماشي الصدره دونك اونكور تكملها شويه الماء خمرته كويس تسكلق بليك يكشم بيان داخل دونك اش خمرتو لا دار كذا هذا صفا ميم با فاصون وتشاتشالا هذا سمرا دما الزهر هذا كي طلعي متكا اسال نوع شويه كمان وتشاتشالا كي فنجالاكيا سينو هذه يحلو ليا هذا خاصه واحد هذه خاص وضع ذاك باش هذه يتشار كي طلع يمتكا خلط غمان هو من نزهر دونك عليه انكوماسي ثورا بسم الله لا ميم شوز اترشو وتخدم هكا كي كنت الدنيا وإلا قرا هذه عليه فوالا نكول نقص خم هكا ماشي تزوراني مليح نورمالمون يبانو كتير comment je vais faire باش كنا تسخيلا باردون باش تسخيلا بليك طف دونك الخم هكا الخم ادير في ذا لا بول وسخم هكا ما طف يري فاسني دونك سي بون في السواره فوالا دونك كي طلعي نتاكا سي بون تخمع محشيه
غادي تخمع اللوز يكون انت اين الساعه متين بغينا غادي تخمع اللوز معليش فوالا كي توالي متاكا وفوكنا راه ماني خمع جوست لا موتيي وين يدهكا كان دونك قسمت كان لا موتيي سينو هذه يوغال هذه يحلو ليا اي سي با بون سوبر دونك داش راه خماطوره ادير فضاغ لوزينو اون اتوندون ودينيا اسمح متي تسير ضافي فاسني ودو غالخ دونك كي طالعي متاكا ساير داك اللوز لي صدا قالت تخماس اللوز كوم انت اين تبغى مثل الكاوكاو بالجوز ديال اللوز اكنيوني هو اسهل نوع فهم جوز فم قران شوكولا اون بودر فوالا وتروي غما زريف غالا كويث لا كولور ني فيشما كليغس طلعي متاكا طالعي متاكا دير في دار البلاينو ونخمع لا مواتيي هذا خل كان هكاكا نخدم ها سيدو داني مكان ها فاه يفو جامي تتكض فلاس ما تتكض فلاس حسوا بلي قلب اللوز ما دير فاغي بلاتيا هادي فاغ وكسعي ورا هادي فاغ قران دونك الى قالوك انت كيف لاس فوالا اكيد طالعين متاكا اي لا موتيي كنديرينا نقلب درنا شويه هذا اما تكلا البلاينو اكثرو كان هكا فوالا هكا كتن وزبار بيان معليش فوالا يفو جامي تسدوكلو معاك مي فا العقل السنه بريسير انا يقص العقل مكان تسير تخدمو كويس اي مكان يقلقن تغمض كويس اللوزن ديال سودا فوالا دونك بلا فيها لا كونتيتي ديال قيمه ثلاث لايوت لاستيوس الا قات نخدم كنتي ولا قارنت كيسوفلا ايوا شو باسكو من تكيس تيوغال دي فاض زرون دونك كومون يفو فير زريض ابي بيني ما ديلال مازال كي تندهن الزيت كنس الصدرة الا فريمون تخمم هكا السلعه قليل ها كان كاس العقلي وتيسيرو كوكو هذا ما تغمض كويتيني لاقن دوسمون سيوت لا دوسور سيوت الحنانه راه تفقد الا اوبليجيون الا تكونسيدير كوم ان بيبي الا قرا استكيض خاطر ما تكاضس ودي تفاغلا القلب اللوز كاين في التنير هادي فاغ بيتيت غادي فاغ بسبوسه شبه انا البسبوسه جيبا بون معليش ريغول فوالا هكا قد طالع نتاكا غومغا كويس فوالا زعما كي يغرم كلش مي ابارامون كساعي ولا اذمي شبحن دونك كومون فا فير كلا الحاجه مازال تنخدم دونك دافع توجور تقبلان زافيه معليش هذا الفضاء عرور تغمجوث تدافع بعروريس هاد نخدم مع عروريس دي شو تتفرسيا كيا et je commence à faire ça donc voilà il a doucement vraiment doucement elle a main vraiment نخمس أذني الهان faut jamais استكير برا مدي تفاغ قلب اللوز السنه واش ندير خدمه غد لي دونك فوالا في قشيشين تي ملحانين دي بسبوسين بون ثورا مي تخمع كاكينيا اش راه خمع دابا في جنويت
كوماسي على الفرقه يقيم دو فرق على حساب الفغيسيه ماشي ضوضعكم ما داو السال مي اسخما غير باردين ماشي ما داو السال مي والله مزرع الشغار غير قارن والصواب نتاعها ما داو السال ثورا ابارامون في السيروني مالات يسو باش كان بوتيتر دي سو بيان اليز باسكو ما فرقت ديك شمك هي الفرقنا ولا مزرع يارو فرقنا في الفرق لا مزرع جو سي با جو بي با فو دير دونك يقيم ثورا وفرق كي فغامت ضم قران فغامت ضم شطوح فغامت دي قيمه على حساب اللي بغيت فوالا هذايا كفايه وبغي غير تخمر بيضة مقرحان لاينو تاع مشطوح هذا كتعود درتهم لا فيديو با تشوم السيرون كنت دايره كاين سنسغاس يقول كان ركم سنسغاس باسكو خدم غاس كيسقارن خدم غاس ثغم جوثني تامت باش يدي فرشيطو حدا زاين فهمتي واش يسخما ثغم جوثني تامت et commenter si vous voulez là disponible c'est pas obligé donc voilà tout là fini de la décoration pour la sûrement mettre de loose donc je vais utiliser les joujens سخمر جوجن باش تكرشي با حتى مش ما تسوا و ما تسوا غادي ما تنخم السيروني غادي في السوان وبليج تكاس شويه هكا سوفالي مشطوحنا كاع سنكوبير كان كذا فوالا يثورا يوجد باش يروح على الفوق يحمل الذي يحمويه كان الفوق افون او موا 10 15 مينوت باش هي في يحمى دونك ثرغ في 200 خاطر كيفون انتريسيتي ساعه دونك ثرغ في 200 وتجا غادي يكسلها قليس ديابو واحد دزق الساعه كنيا الماكسيموم مي دو توت فاصون انزرتورا شحال دونك فوالا كي ميتي تساق الفور كي طالع نتاكا يقود لا كولور بريسك مارون الا قد يسكا سومبر باش كني ما ريسو شربت باسكو سنقص لا كولور ينس كان كني حما هذا الفضوضات من جات كاسرونتينم هكا تاقي شربتني زقلينا وذفذوغ هاد السوايه هذا هم زوارو الا قصلت خدم زرت الصوتاقيه جيسبر سليمه سيد فوالا دونك هذا الجور شيشين اثاني يسواثوك ظلمت يسواثوك هذا النوغ ذي غنيثاك هذا النوغ سيني غمجاين النظام دونك كي طالع متكايا نيسوا ثيكلت النظام هذا النوغ هذا الفضغاغ مجاينو هذا السوا اونكور ثيكلتاكيا اسخدمها غير وني كي طالع متكايا امضي قيسها لا ريوفاكي قيم زيس فالمسني خاطي ام كي خما السلحايه غاكاكيا سلعقل هذا مازال يتسزاز قلم كي قور زار ثورم كي كفدا يرطب يتفاغد ما شاء الله هكذا يسوى كل شربة طبعا كهذا يغطى بين طبعا كان كيف تخمر هكاكا جو سور ديك بتي ديفا بسم الله الزعترة فرقة الصورة ما توسال ديجا نكون يوغ الحال نخمس يبردني غير السكن كمل دونك فوالا لي في اكملتي تفرقا كينيا افهم كي تشد تشبحها بيه كي على فاصون متى كيف تعجب دونك مازال كتتفرقا يدخل باش تدوالين تبين زادوك تيدينا ديجا بصفي تكسافي قال لك كيزاد تلقاق بوان ايماجينابل فوالا طالعين هكا فوالا جوج مع هذا باسكو في هذا الصباح رمضان فوالا استغمر بيا اتفتو تر
جو سوي سيغ بليك من خممتي درتها ريوسيمتها 100% دي شون الا قد تبع بشوي سوا كاين تي تخدمها والله هاد السنه تينا البيع فوالا فريقي مي درتي الدنيا بارطاجي في ماكسيموم باش تستفيدينا كويا سورتو بالكونفينمون يا قد الخيرات خدمم باسكو خاطر ديك لي مثلا كاين لاشين باش داو نقلب اللوز نعرف باش داو الحوايج باغي جو بريفير تخدم فيفي كابيل فيفي كابيل